السلام عليكم، صلى على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. استغفروا الله كده في التعليقات وصلي على الحبيب قلبك يطيب. هنعمل اليوم أصحابي كيكة ب3 مكونات فقط، بدون طحين ولا زيت ولا زبدة ولا حليب ولا بيكنج باودر، وشايفين ما شاء الله هشة ومرتفعة وتحفة. ادعمونا باللايك والشير والاشتراك لو كنت أول مرة بتشرفوني، ويلا خلونا نسمي بسم الله ونبدأ الفيديو. سمينا بسم الله أصحابي، معايا 5 بيضات ويكون الحجم بتاعهم يعني من متوسط إلى كبير. هنبدأ نفصل البياض عن الصفار زي ما انتوا شايفين، ولازم الإناء اللي يكون فيه البياض عشان الناس بتعاني ان البياض لما بنخفقه مش بيعلى منها ويعمل فوم. يا إما لو الطبق فيه نقطة مية أو نقطة أي دهون، صابون، زيت، أي حاجة، البياض يستحيل يرتفع معاكي. فلازم تبقي منشفة الطبق أو الإناء اللي حاطة فيه بياض البيض، ويفضل بتيشو بتاع مطبخ، تروحي مسحاه بمسحة خل كمان عشان نتأكد ان مفيهوش اي دهون. اخدت ال5 بيضات زي ما انتوا شايفين الابيض، واضفت عليهم رشة ملح ومعلقة خل صغيرة، وهبدأ اخفق فيهم لحد ما نوصل للقوام اللي هتشوفوه لسه سائل دلوقتي، مش هذا القوام اللي احنا نريده. هنستمر بالخفق. موضوع البياض ما بياخدش 5 6 دقايق بالظبط. اول ما بدأ يتماسك معايا كوب من السكر، وهنبدأ نضيفه على 3 مراحل. ضفنا الجزء الأول أصحابي وتأكدنا إن هو داب تماما مع البياض. نبدأ نضيف الجزء التاني، وأهو زي ما انتوا شايفين كل ما بنضيف السكر بتلاقوا قوام البياض اختلف، بقى صار فيه لمعة كده وبيبدأ يتماسك. هنا معايا آخر شوية من الكوب أضفتهم، وهستمر بالخفق لحد ما نوصل للقوام اللي هو لما تقلبي الطبق، اللي هو زي ما بيقولوه هارد بيك، يعني منقار البطة. لما نقلب الطبق ما يطيحش منك او ينكب او ينصب منك. هو ده القوام او المرحلة اللي عايزين نوصل لها. شايفين قد ايه متماسك؟ ده القوام المظبوط. هبدأ بقى اجيب الصفار اللي معايا واضيف عليه معلقة كبيرة كده من الفانيلا، سواء سايلة او بودر. في المرحلة دي لو تحبوا تضيفوا بشر برتقال او بشر ليمون مفيش اي مشكلة، يعني كل واحد حسب رغبته. احنا ضفنا فانيلا، هنبدأ ناخد بقى الصفار اللي اضفنا عليه الفانيلا ونضيفه واحدة واحدة، بس خفضنا درجة السرعة بتاعة المضرب. يعني انا خليت سرعة المضرب دلوقتي على اقل حاجة، لان احنا مش عايزين نخسر الهواء اللي دخلناه في البياض. اهو معايا اخر واحدة، دمجنا كل المكونات زي ما انتوا شايفين. هذا هو القوام اللي مطلوب معانا اهو، ممتاز كده. هنجيب المقدار ده اصحابي، بياخد صينية مقاس 24، والارتفاع طبعا المفروض يكون ارتفاع 10 سنتي. ممكن تعمل معاكي ارتفاع 10 سنتي، بس انا للأسف ما عنديش قالب في ارتفاع 10 سنتي، فبالتالي ده تقريبا حوالي 7 أو 8 سنتي تقريبا. بندهن القالب كويس جدا بالزبدة أو بالسمنة أو بالسبراي. أنا السبراي عندي خلص، فأخدت حتة زبدة كده ودهنت القالب كويس جدا. وهاخد معلقة من النشا. طبعا الكيك ده زي ما قلت لكم في اول الفيديو ما فيهوش طحين، المكون الرئيسي فيه هو النشا. ما تتخيلوش الكيكة دي يعني مثل اسفنج، قطن. حتى الناس اللي يعني بتفشل معاهم الكيكة الاسفنجية، اقول لهم يعملوها هادي ويعملوها لطبقات لعيد ميلاد، هتبقى ممتازة. ده اللي هو الكورن فلاور، او حبايبنا في المغرب العربي بيسموه مايزينا. هنا بقى مرحلة مهمة جدا، الأجزاء دي أصحابي أنا ببقى مسرعاها. بنقسم الأجزاء اللي معانا النشا أو الكورن فلاور على 3 أجزاء أو 3 مراحل، لأن احنا مش ما ينفعش نروح حاطينه كله مرة واحدة، هيروح الخليط هابط منك الكيكة خلاص. لو بعد ما أضفتي النشا ولقيت الخليط هبط معاكي، اعرفي ان الكيكة فاشلة مش كيكة ناجحة. لازم هتشوفوا معايا كده، وزي ما شفتوا معايا في أول الفيديو، بنقلب المكونات وفي نفس الوقت نحافظ على كمية الهواء اللي احنا خفقناها مع البيض. فالمرحلة دي اعمليها براحتك وبهدوء. بقلب من اسفل لاعلى، وزي ما انت شايفة كده يعني ايديا بخفة، يعني انا ببقى الاجزاء دي بقول لكم مسرعاها. فما نقلبش بسرعة، ببطء جدا وبهدوء. باخد من الاول من وجه الخليط، وانزل من اسفل لاعلى كده بخفة، بحيث كل النشا يندمج مع خليط البيض. ولا تتخيلوا الكيكة دي، صدقوني لو جربتوها. الكيكة دي طبعا أصلا يعني من منتشرة في روسيا، البرتغال،
اوكرانيا، الجانب ده اللي هو فوق ده البرد ده، فالكيكة دي مشهورة عندهم جدا. هنا اصحابي زي ما انتوا شايفين سويت كل الخليط، شايفين قوام الخليط كأنه فيه محسن بالظبط، على الرغم ان احنا بس يعني ما زي ما شفتوا بيض وصفار ونشا وسكر فقط لا غير اهو. بس شايفين القوام لان انا حافظت على الهواء اللي دخلناه في البياض، مهبطناش واحنا بنضيف. هنا هنديها طرقتين كده عشان لو في اي فقاعات هوا ما تعمليش تجويفات في الكيكة. الفرن طبعا اصحابي لازم يكون سابق التسخين قبلها ب10 دقايق ربع ساعة. درجة شايفين انا حطيت الرف الاول من تحت، بنشغل من اسفل فقط 180، هتاخد من 40 ل45 دقيقة، ما بنشغلش من اعلى، انا مشغلة المروحة. لو حسيتي في اخر 5 دقايق ما خدتش معاكي لون تقدري تشغلي المروحة، لكن انا ما شغلتش الشواية اقصد عشان تاخد معاكي لون. طبعا انا وريتكم قد ايه بتبقى ترتفع. طبعا اي كيك فيه فصل بياض عن الصفار لازم بعد ما بترتفع بتهبط سنة بسيطة، بس يعني زي ما انتوا شايفين معبية القالب وما فيهاش بيكنج باودر ولا اي حاجة. بنعمل تيست بالتوز بيكس او خلة الشيش طاووق، تطلع معانا نظيفة اوكي، طلع معاكي فيها عجين دخليها ويبقى مثلا محتاجة 5 دقايق تاني. انتوا المفروض اصحابي يسيبوها تبرد كده 10 دقايق وقلبوها على طول عشان ما تعرقش منكم. انا للاسف اتشغلت كنت بغسل مواعين وحاجات كده وبعمل الغدا، فسبتها بقى ارتاحت زيادة عن اللازم يعني، فعشان كده عرقت معايا، يعني بخار المية عرق معايا في الجوانب اهو زي ما انتوا شايفين. ولكن الله المستعان، يعني انتوا المفروض بس تسيبوها 10 دقايق في الصينية واقلبي على طول. الصينية عشان مدهونة كويس ما بتلزقش ولا اي حاجة، بس انتبهوا بقى وانتوا بتقطعوها، لانها زي ما انتوا شايفين هشة ويعني مش مستحملة، يعني بتدوب ذوبان. شايفين بقى اصحابي قد ايه اسفنجية، الفراغات منتظمة ناعمة جدا تحفة. لو كنت تستخدميها ككيكة اسفنجية تعمليها لجاتو او لكيكة، افضل تخبزي ال3 طبقات كل طبقة لحالها، عشان لو حاولتي تعمليها واحدة وتيجي تقسميها 3 طبقات هتتفتفت منك، لان الكيك ده هش جدا زي ما انتوا شايفين اسفنج بالظبط، يعني كأنك بتاكلي هوا. كيكة سهلة وسريعة وتحفة اهو زي ما انتوا شايفين، قطعت منها اكتر من قطعة. شايفين الكيكة ما شاء الله تبارك الرحمن، وهوريها لكم كمان في العلبة بتاعة الحفظ بعد ما قطعتها. تحفة بياض وطعم وريحة خطيرة. ما تنسوش بقى تكتبوا لنا كومنتات حلوة واشتراكات وشيروا الفيديو للأهل والأصحاب. السلام عليكم.